اهلا وسهلا، مرحبا خاوتي احبابي واصحابي اللي راكم جايين قدوة. عندي هذه 2014، عندي الاكسو 2009 راه من هي جبناها، وعندي هذه 18، هذه 2018 راهم كاع carte grise 17، هذه 2018 ال un 6 فيها الاسوام قدوة تلقاهم. مرحبا بالجميع، ارواحوا خاوتي نتهلا فيكم. ايوه السبيقه اكيد فيهم سبيقه، اللي ما فيها سبيقه ما درنا والو. واش هذه 2014 الاكسو راهي من هي هذا كان صباح نجيبوها الصباح تلقاوها عندي. هذه 2014 وعندي هذيك 2018 ال un 6 بالغاز ميكانيك كاع، الله ربي يبارك. ومرحبا بالجميع، والسومه الصباح ان شاء الله تلقاهم. ارواحوا الصباح تلقاو ال matériel، اللي ما يجيش الصباح وما يبارطاجيش الله يعاونو. مرحبا بالجميع، السلام عليكم وربي يحفظكم.